ابو حميد هذا ابن ضيعتكم، الله يعدمني يا الهي، يفضح حريمه. لك الزبيبه، الزبيبه بتنقسم نصين. انا قديش شايف بخلا بحياتي؟ كثير شايف، ها، بس هيك لا والله ماني شايف. كنت علمه الكرم انت خطاي. لك شو بدك تعلمي فيه لتعلمي هاد؟ شو قصدك وليه؟ والله نسكت وانت نازل.